Salam alaikum, chers élèves, avec une nouvelle leçon concernant la physique avec la décroissance radioactive. Cette leçon pour les deuxièmes bacs PC et sciences maths biof sur la plateforme Agifem Academy. Alors dans cette leçon, on va voir la composition du noyau d'un atome, 2 les nucléides, 3 l'isotopies, 4 les noyaux radioactifs, le diagramme de Segre, la radioactivité, la loi de décroissance radioactive et la datation par le carbone 14. Alors cette leçon, ça fait partie de la partie ou le deuxième chapitre, c'est les transformations nucléaires. Alors les transformations nucléaires se font au niveau du noyau d'un atome. Donc le noyau d'un atome, نواة. Donc l'atome, en général, elle est composée d'un noyau et un nuage électronique, c'est-à-dire des électrons. Alors, حنا كيهمنا le noyau. هنايا في هذا le cours ما كيهموناش les électrons صافي. ما كيهموناش وكثر ما كيهمنا le noyau. الداخل اشنو كيحدث فيه. Donc le noyau d'un atome est 100 000 fois plus petit que l'atome. Donc صغر من l'atome 100,000 مرة. De plus, il rassemble pratiquement toute la masse de l'atome. يعني la masse ديال l'atome كاملة ديال الذرة كاملة كتجمع فين؟ كتجمع في le noyau. Le noyau, il est constitué des particules appelées les nucléons. Les nucléons. هما هادو اللي كتلاحظوا هنا. هادو كاملين شنو كيتسماو؟ كيتسماو nucléons. عقلوا مزيان. Les nucléons. Le nucléon. Le nucléon كاينين deux types. كاين les protons ou كاينين les neutrons. Les protons sont des particules chargées positivement. La charge ديالهم elle est positive. QP est supérieur à 0. Les neutrons sont chargés ou là sont nuls. Leur charge est nulle. Leur charge est nulle. Et la charge des neutrons égale à 0. Donc la charge des neutrons كتساوي لنا 0. Donc les protons et les neutrons اشنو كيتسماو les nucléons. Donc ملي تسمع nucléons, les nucléons راهم les protons et les neutrons بجوج. Donc هو التصغير ديال النوايو. nucléon هي ديك التصغير ديال النوايو. Alors le noyau, il est représenté par le X, A, Z. X c'est quoi? X c'est le symbole de l'élément chimique. Carbone, oxygène, hydrogène, chlore, azote, etc. Donc où est X هذا? A ou Z شنو هما? A c'est le nombre de masse. Le nombre de masse كيتسمى ولا كيتسمى le nombre du nucléon. يعني هذاك A اشنو كيجمع لينا؟ كيجمع لينا le nombre des protons plus le nombre des neutrons بجوج. Le nombre des protons et les neutrons. Z هو le nombre des protons. Le nombre des protons. شحال بروتون عندك؟ و N c'est le nombre des neutrons. N ما كايناش عندي هنا في اللي تستخرجها لراسك. اش كدير باش تحصل على N؟ دابا لي نيوكليون كاملين هما A. اش كيساويو لك؟ النومبر دي بروتون اللي هو Z و بلس نومبر دي نوترون اللي هو N. الا بغيتي N غادي دير A موان Z. صافي. مثلا ناخذ اكزومبل ديال كربون 14 6. دونك النومبر دي نيوكليون شنو هو؟ النومبر دي نيوكليون هو A égale à 14 اللي هو النومبر دو ماس. النومبر دي بروتون هو Z هو 6 et nombre des neutrons كنديرو A moins Z. A moins Z c'est-à-dire 14 moins 6 دونك اللي غادي تعطينا 8. دونك 8 نوترون. دونك هذيك النوايو ديال الكربون 4 6 فيه 6 بروتون et 8 neutrons. Au total, c'est 14 protons et neutrons اللي هو les nucléons. On passe maintenant à la notion des nucléides. Les nucléides, c'est quoi? C'est l'ensemble des atomes de noyau
identiques. C'est l'ensemble des noyaux ayant le même nombre Z de protons et le même nombre N des neutrons. كيفاش كتفرق ما بين nucléide ou noyau. Lorsque je dis noyau, par exemple, c'est le carbone 14,6. Ça c'est un noyau ديال الكربون. ولكن ملي كناخدو كاع l'ensemble ديال هاد لي نوايو هادو كيتسماو نوكلييد. كاع هادو اللي كاينين عندنا كيتسماو نوكلييد. دونك لو سامبول ديالو هو toujours XaAZ. Maintenant on passe à la notion d'isotopie. Isotopie c'est quoi? C'est quoi les isotopes? Ce sont des noyaux possédant le même symbole chimique, carbone, carbone, le même nombre de protons, 6, 6, mais des nombres de neutrons différents. Alors il تبدل le nombre des neutrons غيتبدل معاه le nombre de masse ou le nombre des nucléons. مثلا كتلقى الكربون 14 كربون 13 14 كتلقى le carbone 12. هاد ثلاثه ديال لي تيب دو كربون عندهم لو ميم نومبر دو بروتون مي كيختلفوا في لو نومبر دي نوترون. مثلا بغيتي نومبر دي نوترون ايسي غدير 13 موان 6 تعطيك 7. هنا غادي 14 موان 6 تعطيك 8. وهنايا 12 موان 6 تعطيك 6. الوغ كيختلفوا في لو نومبر ديالاش ديال لي نوترون ولكن عندهم لو ميم نومبر دي بروتون وعندهم لو ميم سيمبول شيميك. هادو هما لي زيزوتوب. كاين مثلا لي زيزوتوب ديال الهيدروجين H11 H21 H31 حتى هادو سو سون لي زيزوتوب ديالاش ديال الهيدروجين. صافي. دونك ليزوتوبي c'est une notion très simple. Maintenant, je fais la notion du noyau radioactif ou un noyau instable. Alors, un noyau radioactif, c'est quoi? Qui te met le noyau pair. C'est un noyau instable. غير مستقر. غير مستقر. ما مستقرش. يعني ما واخدش الراحة ديالو. Alors, اش غادي يدير باش يلقى هذيك لا ستابيليتي؟ il va se désintégrer spontanément يعني بلا ما ندخلو فيه حنايا بوحدو غادي يتفتت. désintégrer هي التفتت. donc il va se désintégrer spontanément en donnant un noyau plus stable. هو هذا le noyau fils. alors هذا il est plus stable. ماشي بالضروري يكون stable ماشي بالضروري يكون مستقر ولكن il est plus stable que le noyau pair. يعني كيكون اكثر استقرارا منه. يقدر ما يكونش مستقر ماشي مشكل ولكن اكثر استقرار مما سبق. mais avec une émission d'une ou plusieurs particules. هاد لا بارتيكول هادي دقيقه كتسمى بالعربيه. دونك هاد لي بارتيكول غادي نشوفوهم من بعد يكونوا الفا بيتا موان بيتا بلس. ce sont des particules احنا غادي نعرفوهم في ce qui suit. alors التعريف دابا ديال noyau radioactif c'est un noyau n'est pas stable. صافي كنقولوا ليه instable qui va se désintégrer spontanément en donnant un noyau fils plus stable plus une particule. هذا هو التعريف ديال un noyau radioactif. Maintenant, comment savoir est-ce que le noyau est stable ou instable? يعني مستقر ولا غير مستقر؟ كنعرفوها بلو diagramme de Segre. Il permet de distinguer deux familles de noyaux. Alors نشوفوا هذا le diagramme de Segre. أول حاجة شنو كيمثل لينا؟ دونك كيمثل لينا لو نومبر ديالاش ديال لي نوترون n nombre des neutrons en fonction du nombre des protons Z. Les protons. Nombre des neutrons en fonction du nombre des protons. Alors هنايا كنلاحظوا باللي كاينين بزاف ديال لي فامي هنا ممثلين بلي كولور. Les en rouge, ce sont les noyaux stables. Les bleus sont des noyaux émetteurs bêta-, noyaux émetteurs bêta+ en vert et noyaux émetteurs de gamma alpha هما les bleus jaunes. alors هادوك alpha bêta- bêta+ غادي نعرفوهم من بعد. دونك حنايا غنشوفو دابا. alors عندنا les noyaux stables هما هادو les bleus rouges كتعرفوهم هنايا
Le diagramme de Segre. Ce sont les noyaux stables. Donc, noyaux stables, certains noyaux gardent infiniment la même, ou indéfiniment la même composition. Ce sont les noyaux stables. Donc ما كيتبدلوش stable مستقرين مرتاحين. ما كاينش لاش غادي يديروا une désintégration pour chercher la stabilité. Ils sont déjà هما stables صافي. Alors ما كيقلبوش على la stabilité, alors ما غاديش يديروا لنا une transformation nucléaire. Alors هنايا pour Z inférieur à 20, les noyaux stables se situent au voisinage de la droite d'équation n égale à z. فين هي n égale à z؟ ها هي هذه. هي ديال ليكواس هذه هي لا droite n égale à z. هي هذه اللي كنسطر فيها دابا. هي هذه هي لا droite. شنو كتعني n égale à z؟ يعني ها نتوما 10 10 20 20 30 30 40 40 50 50 وغادي. دونك n égale à z. ولكن امتى اولا فين كي يعني تيتجمعوا لينا هاد لي نوايو ستابل؟ الا كان عندك زد انفيريور ا 20، يعني هنا في هاد لابارتي هادي زد ايكال 20، اش كنلاحظوا بلي تو لي نوايو ستابل هما هادو اللي بالاحمر سون كونفوندو افيك كوا افيك لا دروات زد ايكال ان. ها هما هنايا. دونك هادو هما لي نوايو ستابل. ها هما كاينين هنا صافي لي نوايو ستابل بيان. الوغ ولكن الزد في 22 لا زاد فاتت 20 ولات عندك زاد سوبيريور ا 20، في هاد الحالات هادو شنو غادي نشوفو؟ فين غادي يكونوا لي نوايو ستابل؟ شوفوا معايا. Pour Z supérieur à 20, le nombre de neutrons augmente plus vite que le nombre des protons. Alors les points se répartissent au-dessus de la droite n égale à z. ركزوا معايا فين هي لا دروات ان ايكال زد؟ هي هذه اللي سطرت لكم بالازرق. لاحظوا معايا فين ولاو لي نوايو ستابل؟ ولاو فوق لا دروات ان ايكال زد. الوغ ايسي كتلاحظوا معايا بانه لو نومبر دي نيوترون كيولي تزاد بواحد السرعه اكبر من لو نومبر دي بروتون. الوغ كيولي عندك في هاد البارتي هادي يولي عندنا ان اي سوبيريور ا زد. الوغ داكشي علاش جينا فوق لا دروات ان ايكال زد، يعني ان ان سوبيريور ا زد. دونك au-dessus de cette droite. كيبقاو لينا دابا لي نوايو انستابل. لي نوايو انستابل l'instabilité du noyau a lieu si. امتى كتكون عندنا نوايو انستابل؟ امتى؟ si le noyau pair possède trop de neutrons par rapport au nombre des protons. يعني هذاك نوايو بير هذاك اللي انستابل اللي غادي يدير ديزانتيغراسيون عنده بزاف ديال لي نوترون بارابور لي بروتون، عنده لي نوترون اون اكسي كثار خصو يتخلص منهم. اولا لو نوايو بير possède trop de protons par rapport au nombre des neutrons، عنده لي بروتون كثار عنده بزاف. اولا لو نوايو بير possède un grand nombre de nucléons، يعني لي بروتون اي لي نيوترون عنده بشكل كبير بزاف مقارنه مع النورمال. الوغ هاد الثلاثه ديال الحالات كلهم لي نوايو شيرش ا سو ستابيليزي، وباش يديروا لا ستابيليزاسيون خاصهم يديروا ان ديزانتيغراسيون باش يتخلصوا من هذاك ليكسي سوا دي بروتون ولا دي نيوترون ولا بجوج منهم. وهذا الشيء اللي كنلاحظوا هنايا. دونك هادشي اللي كنلاحظوا هنا ها هما لي نوايو انستابل. لي بلو غادي يديروا لينا اون ديزانتيغراسيون دو تيب بيتا موان. علاش؟ لان عندهم ان نومبر دي نوترون كبير. لي بيتا بلس عندهم ان نومبر دي بروتون كبير، و الفا هما اللي جاو هنايا الا لاحظتوا عندهم ان نومبر دي نوترون كبير و ان نومبر دي بروتون كبير. دونك هادو عندهم un nombre de nucléons très grand. Alors ils cherchent à se stabiliser en perdant quelques protons et neutrons. Alors بعد ما عرفنا هاد المعلومات كاملين maintenant on va définir c'est quoi la radioactivité. Donc la radioactivité هنا كنا تكلمنا على un noyau pair instable mais خصو la stabilité. Il va chercher la stabilité en faisant une désintégration. يعني غادي il va se débarrasser des
des excès des protons ou des excès des neutrons ou les deux. Alors, هذيك la transformation, هذيك la désintégration اللي غادي تحدث كتسمى la radioactivité. Alors, c'est une transformation naturelle, طبيعية, spontanée et imprévisible d'un noyau instable en noyau plus stable. Donc, غيكون عندك un noyau pair instable اللي غنسميو X A Z va se transformer en noyau fils plus stable اللي غنسميه Y A prime Z prime, يعني ما غاديش يكون عنده le même A ou Z bien sûr, plus واحد particule. هاد لا بارتيكول اللي قلت لكم ممكن تكون بارتيكول الفا ولا بيتا موان ولا بيتا بلس. صافي. و بيان سور اي سوفون دان رايونمون غاما. هذاك لو رايونمون غاما غادي نتكلموا عليه حتى هو الراسو. الوغ تبعوا معايا مزيان شنو قلنا؟ ناتوريل طبيعيه، سبونطاني سون انترفونسيون اكستيريور، يعني غير من تلقاء نفسه كيكون مريح هذاك لو نوايو بوحدو حتى كيدير ان ديزانتيغراسيون، ما تيدخل فيه لا عوامل خارجيه لا انسان لا حتى شي حاجه، راسو الياطواغ يعني بشكل عشوائي، ما تتعرفش امتى غادي يحدث، حتى فجاه كيحدث غير راسو. هذا inéluctable, impossible d'empêcher quoi le processus. Alors صافي une fois كيبدا le processus de désintégration ما كاينش شي حاجه اللي غادي تحبسو، صافي كيبقى خدام. Et indépendant des paramètres de pression et de température. Si on augmente la pression ou là on diminue la pression ou là on augmente la température, le processus صافي une fois كيبدا ما كيحبسش. Alors هاد la désintégration, هاد la transformation nucléaire ou هاد la radioactivité قاعد تسمية صح. Donc c'est but la loi de la conservation qui تسماو les lois de Sodi de conservation بالعربية انحفاظ. Donc conserver quelque chose هي أننا نحافظوا عليها. Alors les réactions nucléaires obéissent à deux lois de conservation de la charge électrique، يعني النمبر Z ديال لي بروتون، بمعنى انه دخلتي واحد النمبر Z وحدثت لك واحد لا ترانسفورماسيون عطاتك Z1 plus Z2، alors Z égale Z1 plus Z2 nombre de charge. Et la conservation de nombre des nucléons, conservation de A، يعني دخلتي واحد A عطاك A1 plus A2 غادي يكون عندك A égale A1 plus A2. Donc هذه la conservation ديالاش ديال النمبر دي nucléons. Donc هادو كنديروهم ولا كناخذوهم en considération lors d'une réaction ou lors d'une transformation nucléaire. هاي شوفوا معايا خدينا هاد la transformation nucléaire غتعطيني x2 plus x3. x1 عنده a1 z1، x2 عنده a2 z2 و x3 عنده a3 z3. Donc le nombre de charge va se conserver، يعني داكشي اللي دخل هو z1 اش غيعطيني z2 plus z3 صافي حتى حاجه ما كتضيع. نفس الشيء بالنسبه للوا دو كونسيرفاسيون دو نومبر دي نيوكليون A ولا نومبر دو ماس A. A1 كتعطيك A2 plus A3. نديرو اكزامبل. الوغ فهاد ليكزامبل هذا شوفوا معايا. دونك عندنا لا ترانسفورماسيون نيوكليير ديال polonium 210-84 va nous donner le plomb A82 et le hélium 4B. Donc A et B sont inconnus. Alors on va chercher A et B. Alors on commence par A. Alors A, شنو غادي نديرو؟ La conservation ديالاش؟ ماشي la conservation de charge, la conservation ديال le nombre des nucléons. Donc conservation de nombre des A. Alors غادي تعطيك 210 égale à quoi? Égale ديك la flèche كتعوضها égale. Donc A plus 4. Donc H غادي تعطيك هي 210 moins 4. Donc غتعطيك 206. Alors A غتولي كنمشيو لا رياكسيون ديالنا كنديرو في بلاصتها 206.
Donc j'ai déterminé A. Alors maintenant, conservation de nombre de charges. Z, nombre de charges. Alors nombre de charges, je récolte عندك 84 égale 82 plus B. Donc B, c'est 84 moins 82 va nous donner 2. Donc B égale à 2. Et j'ai déterminé les nombres inconnus grâce aux lois de Sodé, aux lois de conservation. Alors maintenant, on passe aux différents types des intégrations nucléaires, اللي كنا تكلمنا عليهم alpha, bêta plus, bêta moins et gamma. Alors نبداو بلا radioactivité alpha. Donc alpha. Radioactivité alpha. C'est une transformation naturelle, spontanée d'un noyau XAZ instable en un noyau Y plus stable بطبيعة الحال. هادشي كله c'est une radioactivité, mais avec émission d'un noyau d'hélium He4.2. Donc هذاك le noyau d'hélium H2K2 c'est la particule, هذا هو la particule alpha. La particule alpha. Donc l'équation de la radioactivité alpha en général كيفاش كتكتب؟ تكون عندك XAZ تعطينا الهيليوم 4 جوج. اش غيبقى لك هنايا؟ دونك غدير باش تحصل لهاد العدد اش غدير لغه دو كونسيرفاسيون. مثلا نسميو هذا نسميوه هذا A ونسميو هذا B باش تعرفوا هذيك A-4 من جات وهذيك Z-2 من جات. Alors A égale quoi? Égale à 4 avant A plus 4. Donc A اش غتعطيك؟ A هي grand A moins 4. هي اللي حصلنا عليها هنا. صافي. زيد البي تاهي من جات؟ Z égale quoi? Égale B plus 2. Conservation de charge. Donc اش غادي تعطيك؟ B égale Z moins 2. دونك هادشي اللي كنحصلوا عليه هنا. صافي. دونك هكا حصلنا على هادوك لي A et B. اكزومبل لاحظ معايا ها هو هنا الرادون عطينا الرينيوم بلس بارتيكول الفا اللي هي الهيليوم. دونك 226 تعطينا 222 بلس 4. دونك لا لوا دو كونسيرفاسيون ها هي تحققات 226 بصح هي 222 زائد 4. وهنا 88 النومبر دو شارج هو 86 زائد 2. الوغ دائما الراديو اكتيفيتي دو تيب الفا البارتيكول او النوايو اللي غادي نحصلوا عليه هو الهيليوم 4 جوج. هاد لا راديو اكتيفيتي الفا concerne quoi? Alors concerne les noyaux lourds, يعني النواة الثقيلة. ولا رجعنا لهذاك لو دياغرام ديال سيغري الا شفتو قبيله ها هما الالفا فين كاينين؟ الالفا هما اللي لا زون جون هي هذه. دونك هنا فين كاينين لي نوايو لوغ. باش عرفتهم نوايو لوغ؟ لان عندهم ان نومبر دو نوترون كبير و ان بروتون كبير، دونك ثقيله بزاف. الوغ هذوك النواه اللي هي ثقيله فهي كتخضع لا راديو اكتيفيتي دو تيب الفا. هي à cause d'un excès de nucléons. يعني عندها واحد ليكسي كبير في لي بروتون اي لي نوترون. alors il se traduit par l'émission d'une particule alpha اللي هي النوايو ديال الهيليوم. وهنايا كيفاش كتنتقل في هذاك لو دياغرام ان زد كتكون عندك اكس هي اللي تكلمنا عليها، كتكون عندك واحد ليميسيون الفا. الوغ بشحال غادي ينقص لو نومبر دي نوترون؟ غينقص بجوج، ها هو نزل بجوج. والنومبر دي بروتون غينزل حتى هو بجوج. النومبر دي بروتون غينقص بجوج والنومبر دي نوترون حتى هو غادي ينقص بجوج. صافي الامور واضحه مزيان. دونك هذه هي لا بروميير radioactivité, c'est la radioactivité de type alpha. Maintenant on passe au deuxième type de radioactivité, c'est bêta moins. La radioactivité bêta moins c'est une transformation naturelle spontanée بحال الاخرى، ولكن l'équation ديالها او l'émission ما كتكونش عندك هيليوم 4 جوج دابا، لا ان الكترون 0 موان 1. علاش 0 موان 1؟ لان الالكترون عنده 0 في لا ماس ديالو. لا ماس ديال الالكترون سي ا بو بري 0، هي راه ماشي 0 100% ولكن راه كازيمون نول.
ولا شارج ديال الالكترون كيف ما كتعرفوا راها نيجاتيف ايغال موان او. دونك اون شارج اليمونتير موان شارج اليمونتير او ديك 1.66 10 اس، راكم عارفين 1.66 10 اس ناقص 19 كولوم. المهم ما كيهمش، هي موان زان يعني موان او. الوغ كيفاش حتى هي اذا صافي عندنا هنا يعني قلنا ايميسيون دان الكترون. الوغ نديرو ان اكزومبل هنا باش نفهمو اكثر. دونك هنا كنديرو لا لوا دو كونسيرفاسيون. دونك هاد الكربون 14 6 غيعطينا ازوت 14 7 بلس الكترون 0 موان 1. اجي نشوفو واش لا لوا دو كونسيرفاسيون غادا تحقق ليا هنا ولا لا. 14 ايغال 14 بلس 0 سي بون صحيحه. وهنايا 6 ايغال كوا ايغال 7 بلس موان 1 بلس موان 1 سي 6 هي هذيك. دونك صحيحه. دونك لا لوا دو كونسيرفاسيون est appliquée. Alors la radioactivité bêta- concerne les noyaux instables à cause d'un excès des neutrons. Donc il se traduit par émission d'un électron. Alors هنايا خاصة هاد la radioactivité bêta- خاصة بلي نوايو اللي عندهم ان اكسي في لي نوترون، عندهم زيادة في لي نوترون. الوغ هذيك الزيادة في لي نوترون باش كترجم بإيميسيون بانبعاث ديال واحد الالكترون. لو ميكانيزم دونك لو ميكانيزم كيفاش كيحدث لينا هاد الشيء هذا داخل لو نوايو. alors au cours de la transformation bêta moins dans le noyau donc le nombre des nucléons reste constant كما كتلاحظوا معايا. شوفوا معايا النمبر ديال النيوكليون 14 14 ما تبدل والو. 14 14 النمبر ديال النيوكليون بقى هو نفسه، ولكن النمبر دو شارج اللي هو زد نمبر دي بروتون ديك 6 7 كتبدل. الوغ اش يولي عندك باغ كونطخ لو نمبر دي بروتون اوغونت. لاحظوا معايا كان عندنا 6 كيولي 7 كيولي 7 النمبر دو شارج كيتزاد augmente d'une unité يعني كيتزاد بواحد. unité هي واحد. et le nombre des neutrons diminue d'une unité يعني النمبر ديال لي نوترون بطبيعة الحال راه كينقص. دونك انت تيبقى عندك دابا هنا مثلا هنايا في الكربون ياك كربون 14 6 يلا قول لي النمبر دي بروتون زد هو 6 والنمبر دي نوترون شنو هو 14 ناقص 6 اللي هي 8. ولكن نوايو جديد اللي تعطانا لو نوايو فيس اللي هو الازوت 14 7 14 7 donc z égale à 7 donc le nombre des protons augmenté plus 1 au nombre des neutrons n égale à quoi égale 14 moins 7 شحال غادي يعطيني 7 donc النمبر ديال لي نوترون نقص بأونيتي نقص بوحده صافي. الوغ ايسي اش غادي نقولوا الاستنتاج اللي غادي نديرو لو نومبر او ان نوترون اي ترانسفورمي اون بروتون. دونك هذاك النوترون اللي نقص من هنا اللي نقص راه هو البروتون اللي تزاد. دونك لو نوترون اي ترانسفورمي اون بروتون افيك ان ايميسيون دان الكترون. يعني هذاك لو نوترون داخل النواة تحول لبروتون زائد واحد الالكترون صافي. تحول بروتون زائد الكترون. دونك هذا هو الميكانيزم ديالاش ديال بيتا موان. دونك بيتا موان سي ترانسفورماسيون دان نوترون اون بروتون زائد الكترون صافي. واحد النوترون عنده في لاماس واحد وعنده في لاشارج زيرو حيت هو نوتر. البروتون عنده واحد في لاماس وعنده في لاشارج واحد بويسكيلي بوزيتيف، والالكترون راه عنده زيرو في لاماس وعنده موان 1 في لاشارج. Le troisième type de la radioactivité, c'est la radioactivité bêta plus. Alors, radioactivité bêta plus, c'est une transformation naturelle spontanée. L'équation ديالها تكون عندك x à z تعطينا y à z moins 1 plus un positron 0 1. Donc, positron, عكس l'électron. الالكترون عنده اون شارج نيجاتيف وما عندوش ماس. لو بوزيترون ما عندوش ماس ولكن لا شارج ديالو الي بوزيتيف، داك الشيء علاش تسمى بوزيترون. الوغ نديرو ان اكزومبل ايسي. دونك الفوسفور 30 15 غيعطينا سيليسيوم 30 14
plus quoi? Plus un positron. Il a la loi les lois de conservation de Sodi. Donc 30 égale 30 plus 0. C'est bon, il y a هذيك صحيحة. وهنا 15 égale 14 plus 1 حتى هي صحيحة. Donc là, les lois de Sodi sont vérifiées. Bien. La radioactivité bêta plus concerne les noyaux instables. إلا رجعنا لهذاك ديال سيغري دونك عندهم ان اكسي دي بروتون عندهم لي بروتون زايدين داكشي علاش كتكون عندك اون راديو اكتيفيتي بيتا بلس اي سو ترادوي باغ ايميسيون دان بوزيترون دونك هنا لاحظوا معايا غنشوفوا هو عنده ان اكسي دي بروتون دونك غادي يتخلص من لو بروتون دونك خاصو يتحول هذاك لو بروتون غيتحول ان نوترون العكس ديالاش ديال بيتا موا كان عندنا اكسي دي نوترون الوغ لو نوترون تحول للبروتون عقلوا مزيان بيتا موا النوترون تحول للبروتون زائد ان الكترون ولكن في بيتا بلس البروتون 1 غيتحول للنوترون 0 عفوا ان 0 بلس الكترون 0 عفوا بوزيترون 0 صافي دونك غادي تحول ليك البروتون الى نوترون زائد واحد لو بوزيترون ولو نومبر ديال لي نيوكليون ريست كونستون بارابور يعني باغ كونطخ لو نومبر دي بروتون كينقص و لو نومبر دي نوترون كيتزاد بقات لينا ليميسيون غاما هادي كاينه في لا بلوبار ولا لا توتاليتي ديال لي ديزانتيغراسيون الفا اي بيتا souvent dans l'état instable état excité donc هنا كيكون كتحدث لك واحد لا سيري ديال لي ترانسفورماسيون الفا اي بيتا كيخرج لك دي نوايو كيفاش دايرين هاد لي نوايو هاد لي نوايو كيخرجوا اكسيتي كنزيدوا واحد ليطوال هنايا الوغ باش تحيد ديك ليكسيتاسيون كيولي عندك اون ديزانتيغراسيون دو تيب غاما ها هي نوايو اكسيتي هنا نوايو non excité qui rejoue un noyau non excité mais avec un rayonnement gamma c'est une onde هاد gamma شنو هي c'est une onde électromagnétique onde électromagnétique une onde électromagnétique صافي مزيان نشوفوا دابا لا فامي radioactive c'est quoi la famille radioactive la famille radioactive c'est une suite de nucléides descend d'un même noyau le noyau père par suite une désintégration successive jusqu'à l'obtention d'un noyau stable بحال مثلا لا فامي ديال l'uranium اجي نفهموا هاد لا فامي كيفاش كتكون l'uranium غادي يدير une désintégration de type alpha في الاول غادي يعطيك الثوريوم هذاك الثوريوم غيدير اون ديزانتيغراسيون دو تيب بيتا موا غيعطيك بي ا هذاك بي ا غيولي اسي يعطيك الثوريوم الثوريوم يعطيك غادون غينيوم بولونيوم بلومب بيتزموت بلومب ويعاود يعطيك الطاليوم اذا هنا كتلاحظوا معايا كاينه اون سيري ديالاش ديال لي ديزانتيغراسيون هاد لي نوايو كلهم اللي نتجوا لينا هما لا فامي عائلة بحال شجرة العائلة اللي عندكم في العائلة ديالكم الجد والأب والعم والأبناء وإلى آخره دونك l'uranium كيكون هو النوايو بير والآخرين كيتسمى لا فامي راديو أكتيف. Maintenant on va voir le phénomène de décroissance radioactive تناقص إشعاعي. alors هنا شوفوا معايا هاد لا كورب هادي اللي غادي نحصلوا عليها عندنا لو نومبر دي نوايو بير او مليار يعني 160 مليار 140 120 الى اخره en fonction du temps alors à t égale à 0 في l'origine des dates عندنا certain nombre des noyaux pairs اللي هو 160 مليار نوايو بير صافي نوايو بير يعني هما اللي غادي تطرا ليهم هذيك لا ديزانتيغراسيون اي زيرو نوايو فيس باقي ما تكونوش لينا نوايو فيس بطبيعه الحال لي نوايو بير ils sont instables alors ils vont chercher la stabilité alors ils vont se désintégrer
au noyau fils plus des particules. نشوفوا d'abord l'évolution de nombre des noyaux pairs en fonction du temps. Alors ملي غنبداو نزيدو في الزمن en année يعني السنوات غنشوفوا شنو يحدث لهذا الشيء. Alors لاحظوا معايا en fonction du temps الوقت كيتزاد le nombre des noyaux pairs diminue et le nombre des noyaux fils augmente automatiquement. noyaux pairs يبداو ينقصوا ولكن les noyaux fils يبداو يتزادوا. alors le nombre des noyaux pairs كيعطينا هاد لا courbe هادي. donc cette courbe là. alors cette courbe عندها واحد la fonction mathématique. هاد la fonction mathématique c'est la fonction exponentielle. donc le nombre des noyaux pairs restants اللي هو n اللي بقاو restants اللي بقاو égale le nombre des noyaux initial ديك n0 ديك 160 اللي كانت عندنا في الاول fois exponentielle moins lambda t. exponentielle moins lambda t c'est la fonction exponentielle كما قلت لكم. n0 c'est le nombre des noyaux présents à la date t égale à 0. n de t c'est le nombre de noyaux encore présents à l'instant t يعني le nombre des noyaux restants اللي غيبقاو ماشي اللي ديزانتيغراو اللي غيبقاو اللي شاطوا. و lambda c'est une constante radioactive اللي غادي نعرفوها من بعد. alors هذه هي لا كورب. هذيك لا كورب اللي حصلت شي لا هذه هي لا فونكسيون ماتيماتيك ديالها. باش عقلوا مزيان على هذه هي لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. هي هذه باش عقلها مزيان دونا في الدفتر ديالك لان هذه هي باش غنخرجوا بها لو ريست تاع لو كور ديالنا. عقلوا مزيان. بقاتنا دابا هذيك الاكسبونونسيال. سي كوا اكسبونونسيال في الماط؟ شنو هو اكسبونونسيال؟ ملي تنكتب لك انا با معايا دابا في الماط اكسبونونسيال اكس سي كوا؟ سهله هي 2,7 à la puissance x. c'est-à-dire lorsque je dis exponentielle 2 c'est 2,7 au carré. si j'écris exponentielle 3,7 à la puissance 3. donc هذه هي la fonction ديالنا. هذاك l'exponentiel c'est le nombre 2,7. si j'écris exponentielle 100 c'est-à-dire que 2,7 à la puissance 100. mais هاد l'exponentiel كاين في calculatrice. إلا بغينا نحسبو راه كاين في calculatrice نوريكم كيفاش ديروها. par exemple si je veux calculer exponentielle 10 exponentielle 10 اش كندير؟ كنديرو shift وكنمشيو ل ln. ها هو ln فوق منو بالصفر كاينه exponentielle e à la puissance شي حاجه. دونك ها هي exponentielle 10. donc va nous donner هاد لو نومبر هذا. si je veux exponentielle 15 دونك هو هذا. صافي تفهمنا. دونك l'exponentiel هو واحد العدد 2.7 أس ديك إكس اللي باغيين نتاعي. بطبيعة الحال ماشي غير هادشي اللي عندنا. l'exponentiel سي لا فونكسيون ريسيبروك ديال لوغاريتم نيبيريان. exponentielle إكس هي فونكسيون ريسيبروك اللي قريتوها في الماط هي f moins 1 ديال من de la fonction ln. la fonction logarithme. logarithme ln c'est le logarithme népérien. logarithme népérien. donc logarithme népérien. ça fait c'est-à-dire que ln ديال exponentielle x c'est quoi ln exponentielle x? c'est x. بحال ملي كتقول لك في الماط f ديال f moins 1 de x هي x. بحالاش بحال مثلا دو فونكسيون ريسيبروك اللي قريتوهم اللي هما x او كاري و غاسين دو x. يعني ملي كدير نتا غاسين ديال x او كاري غيمشي لك هذا مع هذا غيبقى لك x. وهادي هي لا فونكسيون ريسيبروك. دونك سيتادير كو ln exponentielle x c'est x و exponentielle ln x هو x. صافي لا فونكسيون ريسيبروك اللي قريتو اللي الناس كيقراو بالعربيه هي الداله العكسيه. دونك لا فونكسيون ريسيبروك. غنعطيكم كيلكو بروبريتي ديال هاد لا فونكسيون هادي. voici quelques propriétés de la fonction exponentielle et la fonction logarithme népérien
Donc il كان عندك exponentiel a في exponentiel b c'est exponentiel a plus b. exponentiel a على exponentiel b هو exponentiel a moins b بحال الشكل ديال الأس. exponentiel b égale a كندخلو هنا لا réciproque. هنا مثلا بغيتي عندك exponentiel b égale واحد العدد a. بغيتي نتا b كتدخل ln هنا exponentiel b égale ln a. صافي كتحيد ln مع exponentiel كتبقى لك b. donc b égale ln a. صافي. donc la réciproque. Bien sûr a doit être supérieur à 0. علاش؟ لأن الدومين ديفينيسيون ديال فونكسيون ln اللي هو ln a خاص a تكون supérieur strictement à 0. هذا هو الشرط. دابا تقراوها في الماط مزيان. الوغ شنو عندنا ثاني؟ عندنا exponentiel 0 égale à 1 ou ln 1 égale à 0. exponentiel moins l'infini c'est 0. Donc si a et b supérieur à 0 عندك ln a في b هو ln a plus ln b. هادو هما les propriétés ديال ln. si a et b supérieur à 0 ln a على b هو ln a ناقص ln b. ln a à la puissance n هذاك ال n كنرجعوه كنزلوه تجيو عندك n ln a. ln a على b هو ناقص ln b على a. إلا قلبتي ديك لا فراكسيون اللي عندك لداخل في ln كتخرج واحد لو موا. كيبقى لينا لا ديريفي المشتقه لا ديريفي a في اكسبونونسيال ناقص لامدا اكس بريم حيت غنحتاجو هاد لا ديريفي. اش كنديرو؟ كنزلو هذاك لو سكالير اللي كاين هنا اكس هو الفاريابل مضروب في واحد موا لامدا. هذيك موا لامدا تتنزل لتحت تجي هنا كتولي عندك موا ا لامدا اكسبونونسيال موا لامدا تي بحيث ان داكشي اللي في اكسبونونسيال ما تيتبدلش. اذا نقيدوا عندكم هاد لي بروبريتي في الدفتر ديالكم لانهم غتحتاجوهم بزاف في سو كي سوي. الوغ باش ما نبعدوش على الاطار ديال الدرس دائما لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف عندك لو نومبر ديال لي نوايو ريستون ديال لو نوايو بير ايغال لو نومبر نوايو انيسيال فوا اكسبونونسيال موا لامدا تي و لامدا سي اون كونستانت دو راديو اكتيف. كل نوايو عنده واحد لا كونستانت راديو اكتيف ديالو سي لامدا و لا فونكسيون ديالنا اكسبونونسيال هي هادي. دونك هذه هي ديك ان زيرو اكسبونسيال موا لامدا t. Donc c'est une fonction décroissante en fonction du temps. Bien. Alors je peux à partir de la loi de décroissance radioactive, je peux déduire des autres expressions de la loi de décroissance radioactive en fonction de la masse restante de l'échantillon égale la masse initiale fois exponentielle moins t sur tau, ou la quantité de matière égale la quantité de matière initiale fois exponentielle moins t sur comme تاني. Alors مي غادي نبداو باللوا اللي كنعرفو دو décroissance radioactive. ياك اش كتقول لنا؟ كتقول لنا ان دو تي ايغال ان زيرو اكسبونونسيال موا لامدا تي. مزيان. دابا كيفاش غنوصل انا لا كونتيتي دو ماتيير ان؟ كيف ما كنعرفوا قرينا في الكول في طرون كومان وقرينا حتى في الاولى باك قرينا باللي لا كونتيتي دو ماتيير سي لو نومبر دي بارتيكول لا نومبر دافوغادرو ان ا. داك النومبر افوغادرو ان ا اللي هو ديك 6.021023 مول موان زا و ان هو النومبر دي بارتيكول. مزيان. دونك جو بو ديدوير ان من هاد ليكسبرسيون. ان c'est quoi? C'est n la quantité de matière fois na. A t égale à 0. A t égale à 0. A t égale à 0 عندك النومبر ديال لي نوايو انيسيال هو ان زيرو وهنا ثاني غتكون عندك لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال فوا ان ا. دونك جي ريان شونجي. الوغ مانتنون جو في رومبلاسي ان اي ان زيرو في لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. اش غتولي عندك؟ غتولي عندك ان فوا ان ا ايغال كوا؟ ايغال ان زيرو فوا ان ا فوا اكسبونونسيال مول لامدا تي.
صافي ان ا مع ان ا غادي يمشي، اش بقى لك ان دو تي ايكال ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. وانا حصلت على l'expression de la décroissance radioactive en fonction de la quantité de matière. كيما توصلت لهذه ممكن انني نتوصل لها en fonction de la masse. كيفاش غادي ندير؟ غادي ننطلقوا من لا لوا دو décroissance radioactive. ان دو تي هي ان زيرو exponentielle moins lambda t. On sait que n إلى na هي la quantité de matière. ياك انا غنعاود n égale n إلى na. كما انها كتساوي لا ماس سور لا ماس مولير، راه درتوها في الشيمي. الوغ من هاد جوج ديال لي زيكسبرسيون ممكن توصل لان ان اش كانوا كتساوي ان على لا ماس مولير فوا نومبر دافوغادرو. ا تي ايكال زيرو، ا تي ايكال زيرو غيكون عندك ان زيرو ايكال كوا ايكال لا ماس انيسيال سور لا ماس مولير سي اون كونستانت فوا ان ا سي اون كونستانت. وغتمشي تعوض في لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. ان باش غتعوضو بام على ام في ان ا، وهنايا غتعوض بام ان زيرو غتعوضو بام زيرو على ام في ان ا اكسبونونسيال موان لامدا تي. غادي تمشي ليا ام مع ام، ان ا مع ان ا غتبقى لك ام دو تي هي اش هي ام زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. وها انت وصلتي لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف en fonction de quoi? En fonction de la masse. دونك دابا ولاو عندنا trois expressions ديال la loi de décroissance radioactive. 1 de t égale 1 0 exponentielle moins lambda t. M de t égale m0 exponentielle moins lambda t. Ou n de t c'est n0 exponentielle moins lambda t. احنا وصلنا les trois expressions ديال la loi de décroissance radioactive. Maintenant on passe à la constante radioactive lambda اللي قلت لكم قبيله غنخليوها من بعد. Chaque nucléide radioactif est caractérisé par une constante radioactive lambda, qui est la probabilité de désintégration d'un noyau par unité de temps. La probabilité هي الاحتمال ديال تفتت ديال هذيك النوكليد في unité de temps في سكوند. مثلا إذا قلت لك لامدا إيكال 4000 سكوند موان 1، شنو كتفهم في هذه؟ كتفهم بانه كاين احتمال ديال 4000 ديزانتيغراسيون في سكوند وحده. 4000 ديزانتيغراسيون في سكوند وحده، هذه هي لا بروبابيليتي، احتمال. il s'exprime en seconde moins 1. وكل نيوكليد كما قلت لكم عنده مثلا الكربون 14 6 عنده لامدا ديالو خاصه به. مثلا ازوت 14 7 عنده لامدا ديالو. كل نيوكليد عنده lambda dialo. La constante lambda dépend que du nucléide كما قلت لكم كتعلق فقط بهذاك النيوكليد ديالك. Elle est indépendante du temps, des conditions physiques et chimiques. ما كيهمش كما قلت لكم قبيله راه la radioactivité ne dépend pas des conditions extérieures. صافي je peux définir واحد لو طو جديد. المهم هاد لو طو هادي كل مره كتبدل الشكل ديالها. ها هي ثاني في النيوكليير جات. Donc tau c'est 1 sur lambda كتسمى la constante du temps. صافي. Donc عقل مزيان la constante radioactive هي lambda. Le taux c'est la constante du temps هي l'inverse ديال lambda. Il s'exprime en secondes. صافي. اذا عقلوا مزيان على هاد لي دوني هادو ديالكم، قيدوها عندكم في الدفتر ديالكم. Maintenant il عطانا un graphe comme ça وقال لك déduire graphiquement tau et lambda. Comment faire? Donc من هاد لو غراف هذا. دونك تبع معايا الامور ساهله. كنطلق من لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. ان دو تي ايكال ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. تفهمنا؟ غادي نقولوا ا تي ايكال طو. ا تي ايكال طو شنو عندنا؟ عندنا ان دو طو. طو راه هي هذاك واحد المده لواحد اللحظه. غتعطيك ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا فاش؟ موان لامدا في الطو. يلا قرينا دابا بلي طو هي 1 sur lambda. نعوضها هنايا. on sait que طو
égale 1 sur lambda. Taux égale 1 sur lambda. Alors, غتولي عندك 1 de taux, c'est quoi? C'est 1 0 exponentiel moins lambda 1 sur lambda. غتمشي lambda مع lambda. اش يبقى لك؟ يبقى لك 1 0 exponentiel moins 1. Donc 1 de taux, c'est 1 0 exponentiel moins 1. نمشيو l'exponentiel moins 1. نمشيو نحسبوها بكالكولاتور شحال غتعطينا. فين هو l'exponentiel؟ كنديرو شيفت ln كتحصل على exponentiel كدير moins 1 كيعطيك 0, à peu près 37. Donc كتولي عندك هذه سي n 0 fois 0.37. نسبق 0.37 هنا تولي عندك n de taux سي 0.37 n 0 يعني 37% من هذا. Donc at égale à taux. Donc n de taux c'est quoi? C'est 0,37 fois n 0. Donc le nombre initial اللي عندك هنا مثلا عندك 1000 بارتيكول مثلا 1000 نوايو 1000 نوايو. دونك غادي تضرب 0.37 في 1000 غتعطيك الريزولطا ديالك اللي هي 370. دونك غتمشي تبحث عليها هنايا. هذه هي ديك 370 اللي كتمثل لينا 0,37 n 0. كتمشي تدير ليها بروجيكسيون. كدير لا بروجيكسيون في لاكول وكتعاود اون اوتر بروجيكسيون ايسي اي تو ديدوي طو. كتلقى غرافيكمون هذيك لا فالور ديال طو. صافي اذا عقلوه مزيان. دونك هذيك الطو من بعد ملي كتلقى طو ايغال 1 سور لامدا سيتادير كو لامدا ايغال 1 سور طو وكتحسبها كالكولاتريس وكتحصل على القيمه ديال طو والقيمه ديال لامدا. كاين ان اوتر كا اللي كيعطيوكم لا طونجونت مباشره تيعطيك لا طونجونت كوم سا تيقولك ديتيرميني طو. دونك طو شنو هي؟ هو داك التقاطع ديال لا طونجونت افيك لاكس دي زابسيس. ها هو لاكس دي زابسيس هذا الافقي هذا كدير لا طونجونت كتقلب على التقاطع ديالها مع لاكس دي زابسيس وكتحصل على لا فالور دو. ولكن هو غالبا ما كيعطيوش هاد لا طونجونت كيعطيو لا كورب سون طونجونت. دونك خاصك دوز من هاد المراحل اللي درت انا هنا. Maintenant, on passe à la notion de demi-vie, T1,5. T1,5, le temps de demi-vie. Alors, le temps de demi-vie, la période radioactive. Donc, c'est un temps qui caractérise d'un nucléide. C'est la durée correspondant à la désintégration de la moitié des noyaux radioactifs présents dans l'échantillon. Il s'exprime en secondes. Donc هي المدة الزمنية باش ديزانتيغرا لينا النص تاع ليشونتيون النص ديال ليشونتيون. دونك تبع معايا كيفاش غنحصل على l'expression de T1,5. Toujours on commence par la loi de décroissance radioactive. On a n de T égale à quoi? Égale n0 exponentielle moins lambda T. AT égale T1,5. اش غيكون عندك؟ n de T1,5 c'est quoi? C'est n0 fois exponentielle moins lambda fois T1,5. عوضنا T باش عوضناه في T1,5. Maintenant j'ai besoin de T1,5 هادي. J'ai besoin de ça. J'ai besoin de T1,5. Donc comment trouver T1,5? Alors شنو التعريف قال لنا؟ C'est la durée correspondante à la désintégration de la moitié des noyaux radioactifs. Alors هنا n ديال T1,5 n ديال T1,5 هو لو نومبر دي نوايو ريستون اللي غيشيط لينا. اذا ملي غادي دوز T1,5 غادي ديزانتيغري لنا النص غيتفتت النص. شحال غيبقى النص تاع ليشونتيون. دونك n0 على 2 هي اللي غادي تبقى هنا. غنجيو نعوضوها هنايا. اش غادي تعطيني؟ دونك غتعطيني n0 على 2. نعوض هنا في لوا دو كرواسونس راديو اكتيف. دونك n0 على 2 هي n0 exponentielle moins lambda fois T1,5. Donc j'ai besoin toujours de T1,5. Alors maintenant عندي واحد simplification par n0. n0 مع n0 مشات غتبقى لي n,5 égale exponentielle moins lambda fois T1,5. مزيان. دابا باش نوصل ل T1,5 عندي exponentielle. غندخل لا ريسيبروك هنايا ندخلها هنا وهنا. غادي تولي عندك ln exponentielle وهنايا عندك ln ديال 1 على 2. صافي
يلا دابا غادي نحاولوا ندخلوا دوك لي فونكسيون اللي قرينا قبيله. ln و اكسبونونسيال كيمشيو، و ln ديال a على b هي ln a ناقص ln b. a هو الواحد و b هي الجوج، دونك غتبقى لك ناقص لامدا تي ان دومي. ln دو 1 سي زيرو، كاينه في لي بروبريتي وممكن ترجعوا ليها ولا تكونوا قيدتوها عندكم. دونك ln 1 سي زيرو، دونك موان ln 2 ايغال موان لامدا فوا تي ان دومي. هاد الموان هذا on va simplifier avec ce moins là غتبقى لينا ln 2 égale lambda fois t1 demi. انا باغي t1 demi donc je vais passer lambda de l'autre côté, donc غتعطيني t1 demi égale ln 2 sur lambda. ln2 sur lambda c'est ça l'expression ديال t1 demi. غتعقلوا عليها، ولكن طلب منكم انكم ديمونطريوها، خاصكم دوزو من هاد لي زيتاب اللي درت انا كاملين. دونك ln2 راه ممكن يتحسب بالكالكولاتريس، دونك غادي يعطيني جو بونس سي 0.6. غنمشيو نديرو فيريفيكاسيون الا بغيتو تحسبوا ln2 راسو تعرفوا شحال. دونك ln2 سي 0.69 صافي. ولكن في الكالكولاتريس راه مثلا بغيتي تحسب تي ان دومي، راه كدير ln2 بحال هكا، كدير فراكسيون كدير ln2 وكتقسم على داك لامدا اللي عندك مثلا 0.008 مثلا، كتعطيك تي ان دومي سي 99 ولينيتي اللي كانت عندك ديال لامدا هي اللي غتعاود ديرها صافي. دونك هذه هي l'expression ديال تي ان دومي. Maintenant on passe à une autre notion, c'est l'activité d'un échantillon. Donc l'activité d'un échantillon, c'est quoi? C'est le nombre de désintégrations du noyau présent dans un échantillon en une seconde. Donc هو شحال ديال التفتتات كتحدث لينا في ثانية وحدة. Nombre de désintégrations في une seconde. Alors la relation ديالو شنو هي؟ A الرمز ديالو A, c'est une activité, c'est moins dn sur dt. C'est la dérivée. C'est la dérivée de nombre ديال nombre ديال لي نوايو dn sur dt. واخا غادي نحاولوا اننا نتوصلوا لون اوتر ريلاسيون ديال لاكتيفيتي A. تبع معايا مزيان. اشنو عندنا حنايا؟ عندنا A ايغال موان dn sur dt. Et n de t, bien sûr, c'est quoi? C'est n0 exponentielle moins lambda t. Alors, on va essayer de dériver de l'expression. Donc, a de t, c'est quoi? C'est moins d le dt, c'est n0 exponentielle moins lambda t. وقبيله راه ملي كنا تنديرو في لي الخاصيات هذوك لي بروبريتي ديال الفونكسيون ln ديال الفونكسيون اكسبونونسيال و ln، راه قلت لكم كاينه لا ديريفي. ها هي نرجعوا ليها نبحثوا عليها فين هي. فوالا هي هذه، فوالا هذه هي لا ديريفي، هي هذه. دونك انت شوف معايا ا هو داك ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي عندنا في فيزيك هو اكس في المات. بريم ديالها شنو تتخرج لينا؟ تتخرج لنا ديك موان لامدا تتخرج وكيبقى كلشي على ما هو عليه. دونك غادي تبقى لينا نجيو هنا نديرو لا ديريفي، غادي تخرج لينا ناقص لامدا ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. هذا هو ا دو تي. مزيان. دابا شنو هي هاد ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي؟ هادي ماشي هي ان دو تي نيت، ها هي ان دو تي. Alors je peux déduire que a de t ce n'est que quoi? Ce n'est que lambda fois n de t. وهنا ما نساوش بلي راه عندنا واحد لو موان هنا في لا ديريفي خصنا ندخلوه هنايا. دونك غادي تلاقى لينا هاد لو موان مع موان، داكشي علاش عطاتنا بليس. هاي صافي، هاد لو موان هذا اللي كان هنايا مع هذاك لو موان ديال لامدا اللي غادي ينزل غادي يعطينا بليس. Donc A de t, c'est quoi? C'est lambda fois 1 de t. C'est lambda fois 1 de t. C'est bon.
دونك هذه لا دوزيام غولاسيون اللي ممكن اننا نخدموا بها مباشره. كنقولوا اون سي كو A égale quoi? Égale lambda fois 1 de t. C'est la constante radioactive اللي كتكون بالسكوند موان 1 ولا لون موان 1 ولا هذا كنحولوا هاد السكوند موان 1 وعاد كنضربوها فاش كنضربوها في لو نومبر ديالاش لو نومبر ديال لي نوايو كي ريست. مزيان. بقات لينا واحد المساله اخرى ممكن اننا نتوصلوا لا لوا décroissance radioactif en fonction de A بالactivité. ممكن أنا نوصلوا لها بالactivité. كيفاش غادي نديروا لها؟ تبع معايا. كتعرف بأن 1 دو تي شنو هو ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. إلا ضربت هنا في لامدا وضربت في الطرف الآخر في لامدا جي غيان شونجي ياك. لامدا ان هي A دو تي وهنا شنو غتعطيك لامدا في ان زيرو هي A زيرو. Donc l'activité AT égale à 0. Donc je peux déduire la loi de décroissance radioactive en fonction de l'activité A. Aïe. Donc en fonction de l'activité A. Donc ممكن انك تخدم بها تكون عندك l'activité initiale A0. هذه l'activité initiale AT égale à 0 وهذه l'activité un instant T. صافي. اذا دابا ولاو عندنا على دوك الثلاثه اللي وصلنا ليهم قبيله لي زيكسبرسيون دو لا لوا دو ديكرواسيونس راديو اكتيف غتزاد علينا هاد الرابعه هادي. المهم واحد لا كيسيون ممكن تعطاك ايطابليغ ليكواسيون ديفيرونسيال. الوغ ليكواسيون ديفيرونسيال ساهله ملي غادي تبدا. ليكواسيون ديفيرونسيال شنو هي واحد لا فونكسيون بلس لا ديريفي ديالها فواحد المتساوي. نتبع معاه كيفاش غادي نديرو ليكواسيون ديفيرونسيال ici. عندك A égale à quoi? Égale moins dn sur dt. ها هي لا ديريفي. Et A égale lambda n. Alors je peux écrire lambda n égale moins dn sur dt. Et je peux passer هاد moins dn sur dt الكوتي الاخر. شو اللي عندك lambda n plus dn sur dt égale à 0 وهذه هي l'équation différentielle ديالنا. Maintenant on passe à la datation au carbone 14. Donc la datation هي التاريخ تعرف العمر ديال شي حاجه. Par exemple هاد الميtéorite lunaire a été daté par radioactivité à 3,97 milliards d'années. يعني عندها 3.97 مليار سنة. هما كيفاش عرفوا هاد 3.؟ ما كانش شي واحد اللي عاش هاد المدة كاملة باش يقول لنا بأن هاد الصخرة هادي كانت عايشة هاد المدة. الوغ كنلتجئوا لهاد التقنية هادي لا تكنيك ديال لا داتاسيون او كربون 14. La datation du matériau organique, végétaux, animaux est possible en mesurant l'activité de carbone 14 de l'échantillon. كنحسبوا l'activité A AT يعني في l'instant actuel ياك ديال carbone bien sûr carbone 14. Pour le carbone 14 عندنا واحد تي ان دومي ديالو. كتكون عندنا تي ان دومي ديالو معروفه هي شحال؟ ها هي 5568 سنه. عندك هنا qu'un être vivant meurt, le carbone 14 plus renouvelé. يعني من الحي الكربون 14 ما كيبقاش يتجدد كيولي تيتناقص. دونك كتولي عندك une décroissance radioactive. Sa proportion se met à décroître. Alors pour déterminer l'âge, on mesure l'activité actuelle du carbone 14 وكنقارنوها مع l'activité AT égale à 0 يعني pour un être vivant. وكنستعملوا la relation ديال la loi de décroissance radioactive. A de t égale à 0 exponentielle moins lambda t. بطبيعة الحال A de t كتكون كوني معروفة. A0 كتكون معروفة وكدير l'exponentielle هذيك موان لامدا شنو كدير لها؟ كدير لها موان ln2 sur t1 demi لأن توصلنا قبيله لأن t1 demi هو ln2
sur lambda. غادي تقلب هذه مع هذه غتعطيك lambda égale ln2 sur t1 كتعوض lambda ب ln2 sur t1 demi fois t. وكنبداو نديرو لي بروبريتي ديال ln exponentielle pour trouver هذاك لو t وهذيك هي لا دات. دونك كدير a de t لا t a de t لا a0 égale exponentielle moins ln2 sur t1 demi fois t. كندخلو ln على لي دو كوتي pour éliminer هذاك l'exponentiel باش يمشي لنا هذا مع هذا. اش بقالك ln de a على a0 égale moins ln2 sur t1 demi fois t. هنايا شنو كنديرو من بعد؟ كندوزو هذاك لو موان هنا. دونك تي كيولي عندك شنو هو موان كوا موان تي ان دومي فوا الان ديال ا على ا زيرو الان جوج فوا صافي. كتلقى ليكسبرسيون ديال لا دات. ومن بعد كتمشي تحسب كتحط لاكتيفيتي ديالك ا دو تي ا زيرو الان دو و تي ان دومي وكتحصل على لا فالور دو تي. وبحال هكا كتكون عرفتي لا دات ديال هذاك ليشونتيون اللي بغيتي نتاعها. الوغ هنايا في لي زيكزارسيس راه غادي نطرقوا بزاف ديال الحالات. هنا في لا بلاتفورم اجي تفهم اكاديمي غنديروا كاع الحالات ديال لي زيكزارسيس باش نخدموا هاد لو كور ديال لو ديك ديال ديكروسونس راديو اكتيف. الوغ نتمنى انك تكون استفدتي من هاد الدرس هذا مزيان. حاول تريزيميه في الدفتر ديالك باش يكون عندك لي ريلاسيون اللي غادي تخدم بهم. وغادي نتلاقاو مع لا سيري دي زيكزارسيس ان شاء الله في لا بلاتفورم اجي تفهم اكاديمي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.